شوف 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 شوف، رغم الإصابة والجراحة، شوف، شفتو؟ شفتو سيد راسي؟ فارط والله، فستق وبندق والله بتجنن. الله يعطيكم العافية طول ما هالجاجة حافية، لأنه بدنا نعمل جوانح بالفرن مشوية يا عيني. المقادير على الشكل الآتي يا حياتي. عنا توم مهروس، عنا هيل ناعم، زنجبيل ناعم، طبعا أنا كتر لها زنجبيل بطيبها، شوية جوزة الطيب، روزماري إكليل الجبل، كزبرة يابسة، لبن زبادي، قدر كاسة، نص كاسة كبيرة عفوا، دبس بندورة، دبس فليفلة، بنحط خل تفاح نص كاسة كبيرة، وبنحط ربع كاسة ليمون معصور، وما بننسى الزيت البلدي يكون أصلي، ها مو يكون مخلوط. وراح بعطيكم سر ما بعطيه غير لستي، الله وكيلكم، بتحطوا لي زعفران، يعني هو الوان المندي بتحطوا معه، شوفوا اللون اللي بتعطيه ما احلى، شفتوا كيف اختلف اللون؟ صار احلى واشهى. بنجيب جناح، طبعا هون في عرقوبه صغيره انا قايمها، هي للكب. هلا بنجي الجناح من هون على هالشكل الاتي يا حياتي، بنورجيكم جناح تاني، شايفين؟ بننزل هيك من على المفصل، خالصين، وبطلع على هالشكل هذا. طبعا نحن جبنا الجوانح غسلناهم بمي وملح وكاسة خل نظفناهم. بعد ما خلصنا تقطيع بننزل على التبلة. اهم شيء بكل الاكل هذا اللي شايفينه بينتقع لثاني يوم بينطبخ. انا هلا بدي انقعه يوم كامل، بكره بدي اطبخه اشويهم بالفرن. لا تسالوني ليش، بس تنقع يوم كامل بتعرف ليش. هلا بنغطيهم وعلى البراد، ما في داعي للفريزر، براد. يوم كامل بتنقعون، يوم، ها شايفكم، يوم كامل وعلى الفرن السحري اللي عندي. وهلا اجى اليوم الثاني يا حبيبات قلبي. شوفوا هالمنظر الحنون، شوفوا الطراوه، شوفوا، ها شوفوا بايدي عم ببخشها، مو لقيانه يعني، ها. هلا منصف على الشكل الآتي يا حياتي. وهلا على الفرن السحري. طبعا قطعنا البطاطا وجهزنا المخلل وجهزنا القهوة المرة، لأنه اليوم العشاء دسم. وهلا جبنا البضاعة من الفرن السحري. تعال شوف لي شوفة، تعال اعمل له tag لرفيقك ابو الجوانح يلي اذا ما اكل جوانح بيطق وبيفلع. شوفوا هالمنظر. طبعا هي رايحة نيفة، بس لانه هي سخنة كتير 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 فما فيني عم بمسكها هلا، انا عم سقسقها. يا جماعة عم شوف مشاهدات بس ما عم شوف لايكات، ها حركوا لي حالكم، ها انا زلمة بخض بلق، لانه دعمونا الله بيدعمكم. طبعا قلينا البطاطا، رشينا لها بهارات بطاطا، خللاته ومايونيزاته، يي نسينا البقدونساتو. ان شاء الله عوافي وهنا. وهلا هيك بنختمها معكم، ان شاء الله نكون بيضنا وشكم، ادعمونا لا تنسوا، وشوفوا لي هالمنظر، والسلام عليكم واحلى رجال.